الو. ما معقول شو طالعه بتاخدي العقل، وكثير لابق لك الابيض. شو؟ اشتقت لك. كيف عرفت اني هون؟ مركب رادار. اها، هلا عرفت مين الرادار. كيفك يارا؟ Hi، شو الاخبار؟ ماشي الحال. Okay، انا بدي اروح شيك على البضاعة. Bye. Okay bye. أنا بالمناسبة يعني خلص شغلي، أنا كنت جاي بس مشان أطمن على شيء، والحقيقة إني اطمنت. طالعة بتاخدي العقل، والأبيض طالع عليكي بجنن، وطالعة مثل القمر، وال اللي لبستيه بياخد العقل، مناسب للعشاء. أي عشاء؟ عندك عشاء اليوم؟ لا أنا ما عندي عشاء. لا؟ ما عندك عشاء معي اليوم الساعة 8 المساء؟